البقاء لله. وفاة نجم الترجي الرياضي التونسي والمنتخب النيجيري سابقا مايكل إيرامو عن عمر 40 سنة بعد سكتة قلبية في بلاده نيجيريا. إيرامو ما كانش مجرد ملاعبي، كان ماكينة متاع بونتوات، من أفضل المهاجمين اللي دخلوا تونس. لبس مريول الترجي بين 2004 و2010 ورجع فترة قصيرة وخلى بصمة ما تتنساش. مع l'Espérance خمسة بطولات، ثلاثة كؤوس، وهداف في برشا مناسبات سواء في البطولة ولا حتى في دوري أبطال إفريقيا. مايكل إيرامو عديد التجارب الأخرى مع لوبي ستارز النيجيري، اتحاد العاصمة الجزائري، الشباب السعودي، سيفاسبور التركي، بشاك شهير التركي، تجارب عدة أخرى وبرشا أندية كان نجحها معهم. مايكل إيرامو اختار تونس حتى في حياته الشخصية بما أنه متزوج من تونسية. اليوم نودعوا لاعب كبير وإنسان خلى ذكرى باهية في قلوب جماهير الترجي وكل التوانسة. الله يرحمه وينعمه، وإنا لله وإنا إليه راجعون.